في 2011 سيارة مرسيدس بيضاء تم تصويرها في مدينة سانت بطرسبرغ الروسية وهي تقتحم نقطة تفتيش مروري. الشخص الذي يقودها رفض الوقوف للتفتيش وهرب، وأثناء هروبه بالسيارة دهس آدم وهو رجل شرطة كان واقفا في نقطة التفتيش وتسبب في إصابته بجروح وكدمات. للوهلة الأولى هذه الحادثة تبدو حادثة عادية تحصل في كل مكان تقريبا، ولكن هذه الحادثة بالذات كانت قضية رأي عام داخل روسيا وخارجها، لأن الشخص الذي اتهمته السلطات الروسية بأنه كان يقود السيارة في تلك الحادثة هو بافيل دوروف، أشهر رائد أعمال روسي على مستوى العالم في تلك الفترة، ويعود ذلك إلى تأسيسه لفي كونتاكتي التي تعتبر أكبر منصة تواصل اجتماعي داخل روسيا. ولكن الجانب الأكثر إثارة في هذه القصة هو أن دوروف لم يقود تلك السيارة ولم يكن موجودا فيها أصلا حسب كلامه. هذه التهمة كانت من وجهة نظره تهمة ملفقة، وليس هو الوحيد الذي كان يرى ذلك. في تلك الفترة كان هناك اعتقاد عام شائع بين الناس مفاده أن هذا الاتهام هو اتهام ملفق من قبل الحكومة الروسية التي تضايقت جدا من دوروف وتحاول منذ فترة إخضاعه دون جدوى كي يشارك معها بيانات مستخدمي المنصة الخاصة به داخل روسيا، فلفقت له هذا الاتهام لكي تضغط عليه. رفض دوروف التعاون مع السلطات الروسية في كشف بيانات مستخدمي في كونتاكتي عرضه لمضايقات كثيرة دفعته في النهاية لترك روسيا. ولكن تدور الأيام ونجد أن السلطات الروسية تدافع عن دوروف باعتباره ضحية لمؤامرة فرنسية أمريكية، وذلك بعد أن ألقت السلطات الفرنسية القبض عليه في 24 أوت 2024 بصفته مالك ومؤسس تطبيق المراسلة الشهير تيليجرام. بعد أيام من القبض عليه، رئيس مجلس الدوما الروسي صرح وقال أن الولايات المتحدة هي التي حرضت فرنسا على اعتقال دوروف لأنها تريد أن تفرض سيطرتها على تطبيق التليجرام. هذا التصريح مثير جدا للاهتمام على فكرة، لأن السلطات الروسية كثيرا ما حاربت تطبيق التليجرام وكثيرا ما حاربت دوروف، وهذا يجعلنا نتساءل لماذا تغير موقفها من التطبيق وصاحبه؟ في الحقيقة التحول الحقيقي الذي حصل في الموقف الروسي تجاه التليجرام يعكس الأهمية المتزايدة التي اكتسبها هذا التطبيق بمرور الوقت. التليجرام أصبح مؤخرا أهم تطبيق في العالم بدون مبالغة. روسيا وغيرها من دول العالم فشلوا في محاصرة هذا التطبيق الذي وصل عدد مستخدميه إلى ما يقرب من 1 مليار شخص. التليجرام أصبح حقيقة واقعة فرضت نفسها على الكل، ولكن أزمة هذا التطبيق أنه بشكل أو بآخر خارج السيطرة وبعيدا عن المحاسبة والمراقبة. هذه النقطة بالذات من وجهة نظر عموم المستخدمين ميزة تشجعهم على استخدام التطبيق كبديل لتطبيقات مراسلة أخرى مثل واتساب وماسنجر. ولكن من ناحية ثانية طريقة عمل التليجرام تسبب لصاحبه مشاكل مع حكومات كثيرة على مستوى العالم غير راضية عن طريقة عمل التطبيق ومتضايقة من تمرده على الرقابة، وتتهمه أنه أصبح مرتعا للمجرمين والخارجين عن القانون. هنا نقف ونسأل: ما هي قصة التليجرام بالضبط؟ وما هي قصة صاحبه بافيل دوروف الذي قبض عليه الفرنسيين؟ ولماذا يشكل التليجرام مصدر إزعاج كبير؟ ما هي الميزة الموجودة في هذا التطبيق غير موجودة عند المنافسين له، لدرجة أن الروس والأوكرانيين الذين يتقاتلون منذ 2.5 سنين والذين لم يتفقوا على شيء تقريبا اتفقوا على حب التليجرام؟ والسؤال الأهم: لماذا يعتبر التليجرام أهم تطبيق في العالم؟ هذا جزء مما سندردش فيه مع بعضنا البعض في حلقة هذا البودكاست. أنا عصام الخميري، وهذه حلقة جديدة باللغة العربية لمن يريد أن يتعلم العربية عن طريق الاستماع المكثف لهذا البودكاست. في 2008 الرئيس الروسي فلاديمير بوتين كان قد قضى بالفعل فترتين متتاليتين في منصب الرئاسة، وبموجب الدستور الروسي لم يكن يحق له الترشح لفترة ثالثة. كان يلزم بداية من 2008 أن يكون لروسيا رئيس جديد خلافا لبوتين، لكن يبدو أن الرئيس الروسي
لم يكن مستعدا لمغادرة المنصب إلى الأبد. بوتين اتفق مع ديمير مدفيديف الذي أقرب أقرب مستشار له أن يترشح هو للرئاسة، وهذا الاتفاق يشمل التالي: بعد أن يربح مدفيديف يعين بوتين رئيسا للوزراء، وفعلا هذا ما حصل. في ماي 2008 بوتين سلم السلطة لديمتري مدفيديف الذي عين بوتين رئيسا للوزراء. مرت الأيام وجاء 2011، ومع قرب نهاية ولاية مدفيديف بوتين أعلن ترشحه إلى انتخابات الرئاسة التي ستعقد في 2012. نظريا مدفيديف كان من حقه الترشح إلى ولاية ثانية، ولكنه لم يفعل ذلك، وأعلن أنه يؤيد ترشيح بوتين. هذا التصريح أثار غضب معارضي بوتين في روسيا الذين كانوا رافضين تماما فكرة عودته على رأس السلطة، وغضبهم زاد بعد الانتخابات التشريعية الروسية التي انعقدت في ديسمبر 2011، والتي طالتها اتهامات بأنه تم تزويرها لصالح حزب روسيا الموحدة التابع لبوتين. بعد أيام من الانتخابات البرلمانية خرج عشرات الآلاف من الروس يتظاهرون في العاصمة الروسية موسكو في مظاهرات وصفت بأنها الأكبر في تاريخ روسيا الاتحادية، وتحديدا منذ سقوط الاتحاد السوفيتي. المهم، أثناء محاولتها السيطرة على مظاهرات ديسمبر 2011 الحكومة الروسية بعثت فرقة تابعة لجهاز الأمن الفيدرالي الروسي مدججة بالأسلحة والبنادق الآلية لكي تعتقل شخص مقيم في إحدى الشقق السكنية الكائنة في مدينة سانت بطرسبورغ الروسية. من كان مقيم في هذه الشقة إذن؟ وكان مطلوب بافيل دوروف، مؤسس موقع التواصل الاجتماعي فيكونتاكتي. وقبل أن أقول لك ماذا فعلت هذه القوات ولماذا انسحبت دون أن تعتقل دوروف رغم أنه كان موجودا داخل الشقة، وما هي علاقة هذه الحادثة بالتليجرام، اسمح لي أولا أن أوضح لك من هو بافيل دوروف أصلا ولماذا كانوا يريدون اعتقاله. في سنة 1984 ولد دوروف في مدينة كالينغراد التي تغير اسمها لاحقا وأصبحت تسمى سانت بطرسبورغ. وعندما كان عمره 4 سنوات أخذه أبوه مع أخوه البكر نيكولاي دوروف وسافر بهما إلى إيطاليا وعاشوا هناك، ولم يعودوا من إيطاليا إلا بعد سقوط الاتحاد السوفيتي. وأثناء عودتهم من إيطاليا اشترى لهم أبوهم كمبيوتر ليجلسوا عليه في المنزل. وخلال هذه الفترة بافيل وأخوه نيكولاي الذي كان عبقري في الرياضيات تعلما البرمجة ومارسوها. كبر بافيل دوروف والتحق بجامعة بطرسبورغ الحكومية التي تعتبر واحدة من أفضل وأقوى الجامعات الروسية. المهم، أثناء الدراسة دوروف كان له زميل قد رجع من أمريكا منذ فترة قصيرة. هذا الزميل أطلعه على منصة فيسبوك التي أنشأها مارك زوكربيرغ في أمريكا. دوروف من واقع خبرته كمبرمج أدرك بمجرد أن رأى منصة فيسبوك أنه يستطيع أن يقوم بسهولة بعمل نسخة روسية منه، وبالفعل في أواخر 2006 طور منصة فيكونتاكتي التي كانت تشبه فيسبوك إلى حد كبير. الموقع انطلق فعليا في 2007 واستعان دوروف بأخيه العبقري نيكولاي في تشغيله وإدارته. المنصة اشتهرت بسرعة بين الروس، وبعد شهور من انطلاقها وتحديدا في جويلية 2007 عدد مستخدمي المنصة الروسية وصل إلى 1,000,000 مستخدم. في غضون 4 سنوات وتحديدا في منتصف 2011 هذا العدد وصل إلى 58 مليون مستخدم على مستوى العالم، من ضمنهم أكثر من 35 مليون مستخدم داخل روسيا. هذا جعل دوروف نجم داخل روسيا وخارجها. وفي هذا السياق الصحافة الغربية أطلقت عليه لقب مارك زوكربيرغ روسيا. ولكن نجاح فيكونتاكتي مثلما كان السبب في شهرة دوروف كان أيضا سبب في مشاكل كثيرة تعرض لها. عندما اندلعت الاحتجاجات والمظاهرات ضد بوتين ومدفيديف في أواخر 2011 المحتجين كانوا ينظموا ويجمعوا أنفسهم من خلال مواقع التواصل الاجتماعي، والاعتماد الأساسي كان على فيسبوك وفيكونتاكتي. المهم، في ظل اشتعال المظاهرات
جهاز الأمن الفيدرالي الروسي بعث رسالة لمنصة في كونتاكتي طلب بإغلاق مجموعات موجودة على المنصة. دوروف بصفته رئيس في كونتاكتي لم يرفض فقط طلب مسؤولي الأمن، وإنما أيضا نشر صورة ضوئية من الطلب الذي وصله من جهاز الأمن الفيدرالي، وأرفق معها صورة لكلب يرتدي هودي وهو مخرج لسانه. نشر الصورتين على حسابه على تويتر في تغريدة قال فيها: هذا هو الرد الرسمي على طلب أجهزة الأمن بحظر المجموعات. هذه الحركة من ناحية كانت تحدي لأجهزة الأمن الروسية، ومن ناحية ثانية كانت تحمل إهانة لهم. بعدها مباشرة جهاز الأمن الفيدرالي بعث لدوروف فرقة تدخل سريع لشقته لكي يلقوا عليه القبض. بقيت تلك القوات تنتظر أمام الشقة لمدة ساعة، انتظرت أمر كسر الباب واقتحامه، ولكن هذا الأمر لم يأتي، فانسحبوا. وأثناء محاصرته في داخل الشقة حاول أن يتصل بأخيه ذراعه الأيمن نيكولاي لكي يقول له عن الذي يحصل معه، ولكنه في هذه اللحظة أدرك أنه حرفيا لا يوجد وسيلة اتصال آمنة تمكنه من التواصل مع أخيه دون رصد المكالمة من خلال أجهزة الأمن. ومن هنا جاءته فكرة إنشاء تطبيق مراسلات آمن وغير خاضع للمراقبة الحكومية، الفكرة التي أصبحت لاحقا تيليجرام. لكن قبل أن يظهر التليجرام، الحكومة الروسية بقيادة الرئيس بوتين الذي عاد إلى رأس السلطة في ماي 2012 بقيت تحتك بدوروف بطرق مختلفة في سعيها للسيطرة على منصته التي أصبحت شعبيتها ضخمة جدا بقاعدة مستخدمين تجاوزت في 2013 حاجز 200 مليون مستخدم، والتي بقيت بيانات مستخدميها بعيدة عن الحكومة. في هذا السياق وقعت حادثة السيارة المرسيدس البيضاء في أفريل 2013. هذه الحادثة حصلت بالقرب من مقر في كونتاكتي في سانت بطرسبرغ، عندما ضرب سائق السيارة ضابط مرور وهرب ولم يمسك متلبس، وبدأت رحلة البحث عن السائق المتهم. السلطات الروسية لم تحتر كثيرا ووجهت الاتهام مباشرة لدوروف، وقالت أنه هو الذي كان يقود السيارة المرسيدس المسجلة باسم موظف كبير في كونتاكتي. في كونتاكتي من جهتها نفت هذا الاتهام وقالت أن هذا مستحيل، لأن دوروف أولا لا يملك سيارة، وثانيا لا يقود بنفسه أصلا. ولكن هذا لم يمنع السلطات الروسية من أن تقتحم بيت دوروف ومكتبه. لم يقبضوا عليه، وقد تم استدعاؤه للتحقيق، ولكنه رفض الذهاب وبقي يرفض إلى أن فر من روسيا وذهب إلى الولايات المتحدة واستقر في نيويورك، وبقي هناك يشتغل على تطبيق المراسلة الجديد التليجرام. المثير للاهتمام هو أثناء التحقيق في القضية حصلت صدفة عجيبة. صندوق استثماري اسمه يونايتد كابيتال بارتنرز يملكه أشخاص مقربين من الكرملين اشتروا من شركاء دوروف في منصة في كونتاكتي كامل حصتهم في ملكية المنصة، والتي كانت تقترب من 48%. هل هذه صدفة؟ هل الاتهام الموجه لدوروف تم استخدامه كوسيلة للضغط على شركائه لكي يبيعوا؟ أنصار نظرية المؤامرة يقولون أن هذا ليس صدفة، والذي يعزز هذا في رأيهم هو أنه بعدما بيعت الحصة قضية السيارة المرسيدس أغلقت والموضوع انتهى بغرامة مالية، ودوروف رغم عودته مرة أخرى إلى روسيا لم يحاسبه أحد على هروبه وعدم مثوله أمام جهات التحقيق. ولكن هذه الأحداث لم تكن نهاية مشاكل دوروف مع الحكومة الروسية، بل بالعكس كانت هذه البداية. بقي دوروف على رأس في كونتاكتي، وبالتوازي مع ذلك استمر حلفاء الحكومة الروسية بشراء حصص أكبر في المنصة إلى حد وصلت فيه نسبة ملكيتهم إلى 88% مقابل 12% يمتلكها دوروف. بهذا الشكل حلفاء بوتين أصبحوا يتحكموا في المنصة بشكل كامل، لأن معهم الأصوات الكافية لذلك، وال12% التي يمتلكها دوروف ليس لها أي تأثير. دوروف بعدما أدرك ذلك استسلم وباع حصته في كونتاكتي
في جانفي 2014 لأحد المقربين من الرئيس الروسي بوتين، والذين أصبحوا يمتلكوا 100% من أسهم المنصة الأكثر شعبية في روسيا. ولكن رغم ذلك بقي دوروف هو الرئيس التنفيذي للمنصة إلى أن طرده مجلس الإدارة في أفريل 2014. بهذا الشكل انتهت قصته مع VKontakte، وبدأت رحلته مع التليجرام التي لن يكملها في روسيا. دوروف خرج من روسيا في 2014 وقال أنه لن يعود إليها مرة أخرى، وكان معه مئات الملايين من الدولارات التي سيعتمد عليها في تطوير وتشغيل مشروعه الجديد، وهو تطبيق تليجرام الذي كان قد بدأه بالفعل في 2013. ولكن قبل أن يغادر روسيا، دوروف كان قد اشترى في 2014 جنسية دولة سان كيتس أند نيفيس. هو وأخوه نيكولاي اشتروا جواز السفر الكاريبي بعدما دفع كل واحد منهما 250 ألف دولار غير قابلة للاسترداد لصالح الصندوق الحكومي SIDF في سان كيتس أند نيفيس. ومثلما كان الاثنين يعملوا مع بعضهما البعض على VKontakte، قاموا بنفس الشيء مع التليجرام. في نهاية 2014 تليجرام أعلن أن عدد مستخدميه النشطين شهريا تجاوز 50 مليون مستخدم موزعين على دول كثيرة حول العالم. هذا الرقم كان قليل جدا مقارنة بعدد المستخدمين في واتساب، والذي كان يقترب من 600 مليون مستخدم، ولكن هذه كانت البداية فقط. في 2017 دوروف جعل المقر الرئيسي للتليجرام في الإمارات، وتحديدا في مدينة دبي، ومن هناك أدار عمليات التطبيق الذي صعد بقوة وأصبح أكبر منافس للتطبيقات الأمريكية المنافسة مثل واتساب وماسنجر. التليجرام فيه أشياء كثيرة تميزه عن منافسيه، ولكن أبرز ميزتين فيه: أولا الخصوصية. التليجرام عليه خيار المحادثات السرية. هذا النوع من المحادثات مشفر بنظام التشفير من طرف لطرف. هذه الطريقة لا تسمح لأي أحد بما في ذلك مسؤولي التطبيق أنفسهم الاطلاع على محتوى الرسائل. لكن المحادثات العادية على التطبيق مسؤولي التليجرام يستطيع نظريا معرفة محتواها، ولكن هم يحلفوا بأنهم لن يبيعوا مستخدميهم أو يخونوا ثقتهم ويسلموا بيانات المحادثات لأي طرف كان. الفارق الثاني الواضح بين التليجرام ومنافسيه هي أن رقابته على المحتوى ضعيفة جدا على عكس المنافسين. هذا من ناحية يشكل ميزة بالنسبة لكثير من المستخدمين لا يجدونها خارج التليجرام، ويتيح لهم نشر ومشاركة أي شيء تقريبا. ولكنه من ناحية ثانية يجعل التليجرام عرضة للهجوم والانتقاد من قبل حكومات كثيرة، بسبب أن ضعف الرقابة هذا جعل التطبيق وسيلة تواصل مثالية بالنسبة للخارجين عن القانون بكل أشكالهم، ومنصة يتم من خلالها مشاركة أي شيء حرفيا بغض النظر عن قانونيته. هاتين الميزتين أتاحت للتليجرام الانتشار في دول كثيرة من ضمنها روسيا. والنكتة هنا أن هذا التطبيق وصلت شعبيته في روسيا لمستوى أثار قلق الحكومة الروسية، حيث أنهم ظنوا أنهم قد انتهوا من منصة VKontakte، فرجع لهم دوروف بالتليجرام، ولكن هذه المرة هو خارج الدولة وبعيدا عن أيديهم. وفي محاولة لمحاصرة التليجرام والذي لا تعلم ماذا يحدث فيه وماذا يقول مستخدميه، روسيا حظرت التليجرام في 2018. وفي محاولة لحظر التطبيق، الحكومة حظرت بالخطأ ملايين من النطاقات الخاصة بشركات ومواقع كثيرة في روسيا، وهذه الحادثة كانت محرجة جدا للحكومة الروسية. الحظر كان غير فعال من الناحية الفنية، وهذا سمح بأن قاعدة مستخدمي التليجرام في روسيا تزداد. في 2020 خسرت الحكومة الروسية المعركة وأعلنت رفع الحظر عن التطبيق، واعترفت أن حظر التليجرام مستحيل من الناحية الفنية. تدور الأيام وروسيا حكومة وجيش تحتاج إلى التليجرام الذي كان مغضوبا عليه. التليجرام يا أصدقائي يلعب الآن
الآن دورا هاما في أهم حدثين يشغل العالم حاليا: الحرب الروسية الأوكرانية المستمرة من فيفري 2022 والعدوان الإسرائيلي على غزة المستمر من أكتوبر 2023. الحرب الروسية الأوكرانية من الممكن وصفها بأنها بدون مبالغة حرب التليجرام. الطرفين الروسي والأوكراني يستخدم التليجرام في التواصل مع الجماهير، حيث أنه لا يوجد وسيلة تواصل في روسيا أو أوكرانيا تنافس التليجرام. فمن هذه الزاوية الجيشين الروسي والأوكراني ينشر تطورات المعركة أولا بأول على المنصة دون القلق من احتمال أن المواد التي ينشرونها يتم حذفها. في نفس الوقت السياسيين على الجانبين يستخدموا المنصة للتواصل مع الجماهير، وفي الحقيقة ثقة طرفين متحاربين وبينهم دم يسيل كل يوم في نفس المنصة هو بشكل أو بآخر نقطة في صالح هذه المنصة. نفس الأمر فيما يخص العدوان الإسرائيلي على غزة. من لحظة انطلاق عملية طوفان الأقصى في 7 أكتوبر 2023 تليجرام كان هو وسيلة التواصل للمقاومة الفلسطينية مع الجماهير الذي يتيح لهم نشر المواد المختلفة بدون رقابة أو تدخل تقريبا. وأيضا كان ولا يزال المنصة التي يعرف العالم من خلالها أخبار العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة الذي راح ضحيته إلى حد هذه اللحظة أكثر من 40,000 شهيد. التليجرام في واقع الأمر كان ولا يزال المنصة الوحيدة المتاحة أمام الناس كي تعرف حقيقة الذي يدور على الأرض في غزة. حقيقة ما يدور على الأرض في غزة من الصعب إن لم يكن من المستحيل أن يصل إلى الناس من خلال منصات مثل الفيسبوك وإنستغرام أو حتى إكس، التي لا تمارس فقط رقابة شديدة على المحتوى المؤيد لفلسطين يتم خلالها حذف أغلبه، ولكنها أيضا ترفض منح المقاومة الفلسطينية أي نافذة للتواصل مع الجماهير. على الجهة الثانية الإسرائيليين زاد اعتمادهم بعد أكتوبر 2023 على التليجرام في متابعة الأخبار في ظل قلقهم من أن وسائل الإعلام الإسرائيلية مفروض عليها رقابة عسكرية مشددة حيث لا تقول الحقيقة. في ضوء هذه الأحداث التليجرام تعرض لانتقادات من جهات مختلفة، معظمها كان يدور حول فكرة ضعف الرقابة على المحتوى المنشور على التطبيق بشكل يسمح بوجود ممارسات غير قانونية عليه. هذه الاتهامات تلاحق مؤسس التليجرام من أول ما أنشأ التطبيق تقريبا، ولكن لم يتعرض له أحد أو يضايقه أحد، وبقي يسافر حول العالم من شرقه إلى غربه بطائرته الخاصة، وهو يحمل معه 4 جنسيات: الجنسية الروسية التي أخذها بحكم مولده في روسيا، وجنسية سانت كيتس أند نيفس التي اشتراها في 2014، والجنسية الإماراتية التي حصل عليها في فيفري 2021، والجنسية الفرنسية التي حصل عليها في أوت من نفس السنة. في مساء 24 أوت المنصرم وصلت طائرة دروف الخاصة مطار باريس لبورجيه آتية من العاصمة الأذربيجينية باكو. قبل خروجه من المطار تم القبض عليه. هذه العملية تمت في إطار تحقيق قضائي للسلطات الفرنسية الذي فتحته في جويليا السابق في حق دروف بصفته رئيس التليجرام. والتحقيق يدور حول اتهامات لدروف بأن سياسة التليجرام الحالية تسمح بانتشار أنشطة غير قانونية مثل الاتجار بالمخدرات والاعتداء الجنسي على الأطفال والاحتيال وغسيل الأموال على التطبيق. بمجرد ما تم الاعتقال قامت الدنيا ولم تقعد، وتم اتهام السلطات الفرنسية بأن اعتقالها لدروف وراءه دوافع سياسية. هذا الاتهام نفاه الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في تغريدة نشرها على حسابه على إكس، قال فيها: أنا قرأت معلومات كاذبة انتشرت على خلفية اعتقال رئيس التليجرام على الأراضي الفرنسية في إطار تحقيق قضائي قائم. قرار هذا الاعتقال غير سياسي، والأمر متروك للقضاء الفرنسي الذي سيتخذ القرار. في هذا السياق تدخلت وزارة الخارجية الإماراتية ووزارة الخارجية الروسية وتواصلوا مع السلطات الفرنسية بخصوص التحقيق الجاري مع دروف بصفته مواطن إماراتي وروسي.
ونحن نسجل الآن بعد عدة أيام من الحادثة. أعلنت النيابة العامة الفرنسية أن مؤسس تيليجرام بافيل دوروف وجه إليه الاتهام بارتكاب جرائم على صلة بخدمة الرسائل المشفرة للتطبيق، وأطلق سراحه، لكنه وضع تحت رقابة قضائية صارمة بحسب وكالة الأنباء الفرنسية. وتنص هذه الرقابة القضائية على كفالة قدرها 5 ملايين يورو، ووجوب الحضور إلى مركز الشرطة مرتين في الأسبوع، ومنعه من مغادرة الأراضي الفرنسية وفقا لبيان صادر عن لور بيكو المدعية العامة في باريس. وهذه النقطة تأخذنا لسؤال الحلقة: هل أنت مع أو ضد فكرة عدم وجود رقابة على المحتوى تماما، حتى لو كان هذا معناه انتشار محتوى غير قانوني أو مضر؟ ورأيك في السياسة الحالية للتليجرام، مميزاتها أكثر أم عيوبها؟ سأتابع إجاباتكم في التعليقات. وفي النهاية، لو أعجبتك الحلقة اشترك في القناة، ولا تنسى أن هذه الحلقة مترجمة والرابط في صندوق الوصف. شكرا لكم وإلى اللقاء.